عسلامة، مرحبا بكم على قناتنا الإخبارية أونلاين ميديا اش ان. كيف ما تعودتوا في كل يوم عنا أخبار وأحداث جديدة ومتنوعة. اليوم باش نحكيو على تصريحات خطيرة لمحمد عمار، اللي قال إنه الإصلاح ممكن عبر محاسبة النواب والسياسيين ورجال الأعمال والمنظمات واستقالة الرؤوس السياسية. معناتها راهي تونس الكل فساد في فساد، وإذا كان ما قضيناش على هذا الكل رانا ما نجمو نعملو حتى حاجة. لذلك القضاء على الفساد هو أول مشروع للارتقاء بتونس والنهوض بها، وخاصة الخروج بها إلى بر الأمان والهروب بها إلى بر الأمان تكون أصح إن شاء الله ربي يوفقنا. لكن عنا برشا مفسدين على هذه الأرض. اقترح محمد عمار النائب بالبرلمان المجمد يوم الجمعة 15 أكتوبر 2021 ما رأى أنها مجموعة من الحلول للأوضاع السياسية والاقتصادية في تونس، مشددا على ضرورة أن يكون المسار السياسي محددا في المدة، وعلى ضرورة أن يقوم القضاء بدوره فيما يتعلق بجملة قضايا محكمة المحاسبات، خالصا إلى أن الإنفاذ والإنقاذ ممكن. وكتب في تدوين نشرها على حسابه الرسمي بمواقع التواصل الاجتماعي اليوم على الفيسبوك تحت عنوان: بعيدا عن المهاترات السياسية والمعارك السطحية الجانبية، ماذا حصل في تونس وكيف يمكن الإنقاذ؟ الإنقاذ يمكن أن يكون في معالجة ذات التشخيص وإصلاح ما يمكن إصلاحه. الإصلاح يكمن في عدة أشياء، ويكمن في معالجة ذات التشخيص وإصلاح ما يمكن إصلاحه، ويشمل المنظمات الوطنية والمؤسسات العمومية ومجتمع الأعمال والطبقة السياسية، يعني تغيير كلي وهيكلي من الداخل بروح وطنية، وستنجر عنه خسائر ومراجعات، لكن لا حلول أخرى تعلو على مصلحة الوطن. إيه بالمنجد، مصلحة الوطن قبل كل شيء. وإذا كان احنا باش نخليو الفساد داخل المؤسسات نصلحوا حاجة ونخليو حاجة، رانا عبارة ما عملنا شيء. لأنه الفساد إذا كان نخر بلاصة راهو باش يقعد ديما ياكل فيها، وباش يقعد ديما محطمها. كيما تراو مثلا السوس كيف ياكل اللوحة سيء في ما عاد في حد شيء يصلح. نفس الشيء في الفساد داخل المؤسسات لازم يقضيوا عليه ويبدلوا كل حاجة باش نبداو من جديد ونبدأ على أسس صحيحة. وأشار إلى أن الإصلاح ممكن عبر محاسبة الجميع دون استثناء، من نواب وسياسيين ورجال أعمال ومنظمات وكل من أجرم في حق البلاد، واستقالة كل الرؤوس السياسية من الحياة العامة لتنكيلها بالبلاد طيلة العقود الماضية، وهي التي كان هدفها مصالحها ومغانمها الذاتية على حساب الوطن، جريحة وإلغاء كل العقود التي تنهب المال العام دون وجه حق، رواتب دون عمل لنحو 200 ألف مواطن، وفي سرقة موصوفة، والتدقيق في كل عقود الطاقة والمناجم، وتقديم صورة واضحة وشفافة للشعب. أيضا أضاف: يتم الإصلاح أيضا عبر لجنة عليا للتدقيق في كل مشاريع البنية التحتية والمؤسسات العمومية التي تحصلت على قروض بهدف تطوير أعمالها وتحديد المسؤوليات ومحاسبة المقصرين، وجدول زمنية لتنفيذ هذه المشاريع وإعادة المؤسسات للتكوين المهني. بالمنجد راهم برشا ماخذين قروض على أساس اللي هما عندهم إصلاحات وندرى شنو، لكن عمرنا ما رينا إصلاح في مؤسسة، ولا رينا كياس قاعد يتصلح، ولا رينا بنية جديدة، ما رينا حتى شيء. وجدول زمنية لتنفيذ هذه المشاريع وإعادة مؤسسات التكوين المهني لسالف نشاطها مع تطوير عملها وحث الشباب على التكوين في جملة من النشاطات يطلبها سوق الشغل العالمي، حتى يتسنى تصدير يد عاملة مؤهلة ومتدربة. والله لوجيك اللي قاعد يقول فيه الكل حاليا لوجيك، وما فما حتى حاجة غالطة. إذا كان نصلحوا من الأعماق، وإلا سي با لا بين باش نصلحوا وتقعد معناتها المؤسسات في فساد كيف العادة. أي برا ما عملنا شيء، ذيك علاش لازم نقضيه على الفساد نهائيا. وشدد على ضرورة أن يمثل قطاع الفلاحة أولوية في القطاعات الاقتصادية، وعلى ضرورة تشجيع الشباب والفلاحين وتوجيه الأراضي الدولية لهذا القطاع وتوفير التمويل له، مؤكدا أنه لا وجود لأمن اجتماعي دون أمن غذائي، ولا تصدير ولا سياحة دون مطار وميناء بمواصفات عالمية. يكفي من الثرثرة ويجب المرور للإنجاز.
واعتبر أن العاصمة محاصرة ولا يمكن القيام بمخططها، وأنه يجب حل مشاريع سما دبي ومشروع بوخاطر ومشروع المرفأ المالي، مضيفا إما الاستثمار أو استرجاع أراضي تونس. واعتبر أن هنالك حلول بسيطة وعملية خلال هذا الشهر يمكنها أن تخفض الأسعار، منها عقد كرامة وعقد مع الفلاحين لتخفيض أسعار الأعلاف بشكل كبير، مضيفا وقد تم توقيع اتفاق موجود في وزارة الفلاحة بحضور وزير التجارة وحضور كنائب سابقة حول عملية نموذجية تهم معتمدي ملولش، وقد رفض ديوان الحبوب المضي في المشروع تحت ضغط من الحكومة المشيشي آنذاك، مع العلم أن وزيرة التجارة الجديدة فضيلة الرابحي كانت حاضرة في الاجتماع ولا علم بكل التفاصيل. توا نشوفوا احنا ديجا عملنا حكومة جديدة بإذن الله، نلقاو معاها كينا الخير ونلقاو الحلول اللي تفيدنا. أنه توازيا مع ذلك يجب أن يكون المسار السياسي محددا في المدة، ويجب القضاء أيضا أن يتحرك بسرعة كبيرة والقيام بدوره فيما يتعلق بجملة قضايا محكمة المحاسبات حتى يتسنى تنقية المناخ السياسي والخروج من الاستثناء إلى الدائم. وذكر عمارة بأن نسبة المديونية تضاعفت خلال 10 سنوات الأخيرة 4 مرات لتبلغ الآن تقريبا 115 مليار دينار، أي 60% ديون خارجية و40% تدين داخلي، إلى جانب ارتفاع كتلة الأجور من 6 مليارات دينار إلى 20 مليار دينار، زيادة في الرواتب وزيادة في التوظيف العشوائي. وأضاف 70% من أعمال المؤسسة التشريعية هي المصادقة على القروض، مئات القروض موجهة لسد العجز وخلاص القروض الخارجية، ومخصصات التنمية ضعيفة جدا وهي الباب الثاني من الميزانية، ومئات المشاريع والمؤسسات العمومية تحصلت على قروض كبيرة بهدف التنمية والإصلاح، والنتيجة لا تنمية ولا إصلاح، وغالبية المؤسسات العمومية تعيش كارثة داخلية، وتم التفويت في أفضل الأملاك المصادقة والمصادرة بأبخس الأثمان بعد ترذيلها وتفليسها من الداخل نتيجة سوء الإدارة. كما تحولت المؤسسات الاقتصادية الإنتاجية إلى مؤسسات تجارية لا تنتج، وتعمدت على المنتج العالمي التركي والصيني تحديدا، وضربت الصناعة المحلية. وتابع خلال 10 سنوات تحول علي بابا والأربعون حرامي على المستوى الوطني إلى علي بابا و40 حرامي في كل معتمدية وكل قطاع إنتاجي، وأضحى الاقتصاد اقتصاد قناطرية، واضمحلت الطبقة الوسطى، وصعد مئات طرابلسية الجدد وتحكموا في السوق المحلي، وتحولت الأموال إلى الخارج تحت مسميات عديدة، وتحكمت اللوبيات في المنظمات الوطنية في شكل تحت غطاء سياسي لحمايتها، وفتحت الأحزاب السياسية الباب لاتحاد الشغل ليحكم معها، وزادت المطلبية وانهار الدينار أمام العملات الرئيسية مقابل غلاء في كل المعيشة نتيجة التوريد العشوائي، وأضحت أي زيادة في الرواتب بلا معنى. وواصل خلال 10 سنوات كان هم السياسيين الحفاظ على المكتسبات والبقاء في السلطة غير آبهين بوضع البلاد الاقتصادي والاجتماعي، وكان التوجه الأول والوحيد هو مزيد الاقتراض دون إصلاح داخلي ودون المساس بمصالح مجتمع أمال والشركات، بل بالعكس كانوا يدافعون عنهم باستماتة مقابل حفنة أموال يشترون بها الأصوات كما تمكن من البقاء في السلطة. وأضاف خلال 10 سنوات كل التقارير الدولية كانت تحذر الحكومات المتعاقبة وتوصي بخفض العجز المالي والقيام بإصلاحات هيكلية في المالية العمومية، كما تشدد على ضرورة تنفيذ إصلاحات واسعة النطاق في المؤسسات العمومية بغية تخفيض التزاماتها الاحتمالية، وحث السلطات على اعتماد خطة للحد من مخاطر المؤسسات العمومية على المالية العمومية والنظام المالي، وتعزيز الحوكمة المؤسساتية، وتحسين إعداد التقارير المالية بشفافية. وتابع خلال 10 سنوات الوكالة الأمريكية
موديز خفضت تصنيف تونس الانتمائي 9 مرات، وتبرز عملية تخفيض الترقيم السيادي لتونس من نظرة مستقبلية سلبية. 6 أسباب سياسية هي عدم الاستقرار الحكومات، وغياب سند سياسي لها، وطول مدة تشكيلها، واعتماد المحاصصات، وغياب الكفاءة، والصراع القائم بين الرؤساء الثلاثة. ما تنسوش لايك واشتراك وتفعيل الجرس، ونقولكم باي باي.